لو قلت لك إنك تقدر تطور مهاراتك وتبقى نسخة برو ماكس من نفسك وبكل سهولة، هتصدقني ولا لأ؟ أولا بقى ده مش فيديو تحفيزي والسلامة وهنكسر الدنيا وننزل الجيم ونقرأ 20 كتاب وهنبدأ دلوقتي في معادلة بسيطة كده هتحل لك الدنيا دي كلها وبسهولة إن شاء الله. بس أنا اللي بقول لك المعادلة السحرية دي، إيدك بقى على اللايك والاشتراك ويلا بينا. المعادلة بتقول إنك لو طورت نفسك بنسبة 1% كل يوم، ده كفيل إنه يطورك بنسبة 3700% آخر السنة. بس إزاي؟ تخيل معايا كده إنك كل يوم قرأت 5 صفحات من كتاب ما، بحسبة بسيطة كده هيطلع إنك بتقرأ 150 صفحة في الشهر، يعني 1800 صفحة، يعني حوالي 15 كتب. أنت متخيل هتبقى مثقف إزاي؟ مثال تاني، تخيل إنك بدأت تتعلم لغة جديدة على تطبيق زي دولينجو مثلا، وده مش إعلان على فكرة. لو قعدت كل يوم 10 دقايق بس هتتعلم 50 كلمة في الأسبوع، يعني 200 كلمة في الشهر، يعني 2400 كلمة في السنة. المشكلة بقى إن في فخ كلنا بنقع فيه، وهو إننا بنفتكر إن العلاقة بين التحسين والزمن خطية، بس هي في الحقيقة علاقة أسية. اعتذر لأصدقاء علم العلوم والأدب، صاحبكم كان علم الرياضة. ما علينا، سيبك من الرضي ده كله. الفكرة إن في فترة هتحس إن مفيش حاجة بتحصل، وهو ده وادي الضياع اللي بتوضحه الرسمة. فالموضوع محتاج منك صبر ووقت، وصدقني النتائج هتكون مذهلة بإذن الله. ولو حابب تتعمق أكثر في الموضوع، أنصحك بشدة بقراءة كتاب العادات الذرية. وبس كده الفيديو خلص، ولو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك، ومع السلامة.